بعد كم يوم نسمع نشرة الأخبار، وأول خبر منها يقول: بدأت العوائل الأنبارية النازحة العودة إلى مدينة الرمادي بعد أن أصبحت محررة بالكامل. ولملمت الغراض وصار فجأة السفر يحلالي، ومشيت وكل لهفة وشوق ويرجف كان دلالي. بطريق الدولة أمشي وبي سوالف ضالة ببالي، سهم على اليسرى بي مكتوب الرمادي، وأنا مدري صار بأحوالي. خذت يسرى وعليها مشيت وصارت دير تقبالي، وقفت وغورقت باللاوع عيوني، وشلت ترابها وشميت منه ورد علي لوني. وين أهل الجوامع، وين تكبيرات مال العيد سمعوني. وين أهل الجوامع، وين تكبيرات مال العيد سمعوني. صار هواي ما معيدين، ننام واحنا بالحسبات متغطين. انا بيادي نفارق ديرتي بيادين، وتلقتني بحضن دافي وحنين تراب هالطيب. طلعت اسود شعر رديت الها واحد مشيب، قالت هاي بعد الروح يا وليدي يا الحبيب. هلا يا الغالية يا البعدك انذليت، هلا يا البيت ابشرك جيت. هلا يا الغالية يا البعدك انذليت، هلا يا البيت ابشرك جيت. اريد اقرالك كم بيت، قالت لا انا اقرالكم وانتو اللي تسمعوني، وقالت ليش عفتوني. والله وما عبالي تصير وتعيشون من دوني، لو باقين كانوا وياي لو وياكم اخذوني. وبكيت ومسحت الدمعات بيديها، والطعنات بيها هواي، ويابت كم جرح بيها. وصفت مرة تواسيني ومرة الآن واسيها، وتأملت بعيوني وقالت ليش هيك وجوهكم يا وليدي متعوبة، وليش البسمة من شفاك مسلوبة. شنو ما ضيفوكم زين، صياني قبل للناس تنقل مالهن حوبة. قلت لا يما لا مو هيك، الناس اجناس بيهم والله فوق الراس شالونا، وكل خلانه بعيونه، ومضايف فتحت البيبان قبل لا نطلب العونة، وبيهم ناس أذونا وحكايات ما تنقال سمعونا. وحتى بسالفة الإيجار يا يما استغلونا، يا يما الغيرة مو تعلوم كل من طين تولونا. قالت يعني عشت شلون؟ قلت العيشة والدية. قالت زين والتهديد والتهجير وهذا الحكي الما ينقال. قلت حالات فردية يا يما لو تظل عن الناس والله الدنيا وردية. قالت لي جزاهم خير أهل بغداد، جزاهم خير كردستان والأكراد، جزاهم خير كل أهل بجنوب الخير يا قد الملح والزاد. شدة وسجل التاريخ كل من وقف ويانا، والما نزل لكم شان الله يعلم انشانه. قلت لها يا يما احكيلي بالله شلون من دون الوقت عدى. قالت من تركتون الوقت باب الفرح سد، وبدت كل يوم عند تموت من قد القهر وردة، وقام البيت مني يطيح البيت البسده، وانزف كلهم ويشوفون جرحي وما حد يشده. ساعتها عرفت يا وليدي مبيوعين، والباعونا مستلمين بالشدة. ومشينا لشارع 17 وتأذيت لما باوعت حاله، بيابش كثر عبوات منفجرات وبطاله. ومن ذيك العماير ضال منهن بس الوشاله. ورحت للبيت ولقيته يحن ويصيح من شوقه، ولقيت القاع مخنوقه، هو تراب بس التمر بعد الهسه بعثوقه. ودنقت وبست الانقاض وكانت روحي مخنوقه، وقلت يا بيتنا المهيوب صح النار معلوقه، بس ان شاء الله لبنيك لو طابوقه طابوقه. والرماد تعود ترى خلصت ليالي السود، الله بكل وقت موجود، اي ترد غصبا على الرادة وتموت، بزود اهلها وسورها وفرسانها، ويرد ذليل الراد بيكم يا اهل سوء، الما حسب ردة فعل بركانها. الرماد ويا ملح هذا العراق، ويبقى عنوان الشرف عنوانها. بغرب البلاد نايمة بنص القلب هيانها. وظل ابتسم للخطار، ويظل طبع الكرم ميزة أهل الأنبار. أخذت دروس من نصار، ويا بزيبز كفيل تريد، كفيل تريد حتى لبيتك نفوت، وانا بطرق الجناس وخوف وثياب. يا بزيبز لرد الصاع مو صاعين، لرد الصاع ضحكة ويا هلا وحياك، وضيفك لو تجيب الوطن كله وياك، شرط تلقى الورد ممشاك، وقبل لا تحكي اقول لك جاك، ولا خليك علج بحلق هذا وذاك، وما تحتاج يا اخويا كفيل بقاعي يتلقاك، لان ما دام انا هناك كفيلك يا هلا وحياك. ضحكت ديرتي وقالت ابن الانبار ابد ما خاب من رباك. وقالت يم اخوتك وين، وين فلان وين فلان وين فلان، ملهوفة على ملقاهم اريد اتسامر وياهم، الوقت لي وين وداهم. قلت يم العراق بخير. قالت يم اخوتك وين، وين فلان وين فلان، الوقت لي وين وداهم، اريد اتسامر وياهم، مشتاق على ملقاهم. قلت يم البقاء لله بالغربة دفناهم، وامانة الله امنونا، قالوا لما تردون عودوا وياكم على القاع ردونا، لتراب الرماد الابد ما ينمات من دونه، وبتشييع كون يليق بينا من تشيعونه، بمقبرة العلي سليمان من جديد دفنونه، وكتبوا على القبر ماتوا بغير ديار، وبقت حسرة عليهم شوفة الأنبار. عاشوا أهل عز وقصور ماتوا يدفعون إيجار، وهذا صار نقطة بحر من نصار، جرح يبقى على مر هذا الزمن تذكار. الما اصطف ويه لعار، الما وقف بالشدة عار، يا عرب بوجوهكم وين السمار. دار دار خلص فصل المسرحية، أسدلوها للستار، أسدلوها للستار.